بعتذر يا رابع عن الفصل اللي صار بالفيديو. حكينا where do people go to see concert and paradise؟ وين الناس بتروح عشان تشوف هاي الفرق هاي الموسيقية؟ في أي ساحات؟ Trafalgar Square، Trafalgar Square. okay رابع، الآن ننتقل لل question number 2. بيحكي لك complete the information in the table. بدنا نكمل المعلومات في ال table الموجود عندي هون. okay، it's summer and you are on holiday in London. إذا وين كانوا؟ في السمر، في الصيف. راحوا رحلة in London with your parents. You're 6 years old، عندها 6 years old brother and your 11 years old sisters. You want to go on a bike ride. يروح وين؟ على ال bike ride، يقودوا الدراجات round the city، حول المدينة. Look at the text to find out. هلا بال summer days you can go، أيام بروحوا بالسفر لهم أيام محددة؟ No, every day، every day time. طبعا هذا الجدول مهم، هذا الجدول مهم. time، ها رح أكتب لك عنده مهم عشان الامتحان، والأسئلة اللي فوق عندي كمان مهمة هدول عشان الامتحان. okay، times the bike ride start. متى بيبدأ عندي الوقت بالسمر؟ يبدأ at 9 a.m. بيبدأ عندي أي ساعة؟ 9 a.m. 9. How long it lasts؟ How long، كم مدتها؟ How long، كم سعرها المدة الدورة بمشوا فيها؟ 3 hours. إذا كم مدة الوقت بدهم يكونوا فيها؟ 3 hours. 3 ساعات. ال cost for family، for your family، المبلغ تاع العائلة كم؟ المبلغ اللي بدها تدفعه العائلة ال ticket. هلا عندهم two adults، اثنين كبار، وايش كمان عندي؟ و three children، وثلاث أطفال. معناته قد ايه يدفعوا؟ اثنين كبار، two adult، عشان نميزهم، two adult و three children، لأنه هو بيحكي في عنده كمان اثنين، three children. قد ايه بده يكون عندي سعر ال ticket؟ قد ايه مجموعهم؟ ال adults الكبار اثنين قد ايش سعر ال ticket تاعتهم؟ 30 و30، وال children 20 و20 و20، معناته قد ايه بده يكون المبلغ عندي؟ 120 pound. بده يدفعوا 120 لل ticket. Places you buy the ticket، وين بيشتروا ال tickets؟ وين بيشتروا ال tickets؟ عن طريق ال website. ال place to buy the tickets، وين تشتروا ال ticket؟ عن طريق ال website أو الوحدة on website، ال website، أو عن طريق إيش؟ London bike rides. وين موجود أول؟ إذا عن طريق ال website أو عن طريق London bike rides. وين موجودة؟ near Victoria train station. عن طريق on website، عن طريق الموقع، أو عن طريق London bike rides. وين موجود هذا؟ near Victoria train station. وين موجود؟ قرب Victoria train station، في قريب من محطة القطار. okay miss. إذا ال days أيام الأسبوع every day. ال time the bike ride الساعة متى بتبدأ عندك؟ على 8، على sorry على 9 am. How long is it؟ قد بدها مدة الدورة تكون؟ 3 hours. ال cost المبلغ الإجمالي دفعوه for family، عندك two adults اثنين كبار و 3 children، المجموع بده يكون عندي 120. Good. ال places المكان to buy tickets، وين تشتروا ال ticket؟ على ال website أو London bike rides. وين موجود؟ near Victoria train station. okay رابع، okay رابع. المطلوب منك، شايف هذا الجدول؟ تعمل لي اياه بالشتاء. طبعا ايش؟ طبعا حيكون عندك كلياته موجود، بس لما راحوا بال winter، لما يروحوا بال winter اي ايام بيروحوا واي ساعة بيبدأ بال winter؟ اي ساعة بيبدأ بال winter؟ بدك تكتب لي لما بيكون عندي winter، بال winter، بال winter بفصل الشتاء اي ايام بفتح؟ بدك تكتب لي هون. واي ساعة بيبدأ؟ بدك تكتب لي هون. okay، هن اما الباقي نفس الاشي، لكن انا عندك هون بالشتاء متى بيبدأ، ايام واي ساعة. okay، وهيك بكون يا رابع احنا انهينا هذا ال exercise. اي استفسار تاني يا رابع؟ اي شيء مش فاهمينه يا رابع؟ اي شيء مش فاهم مش واضح يا رابع؟ okay، الحصة القادمة بنحل في ال workbook. okay، يوم الاحد بنحل في ال workbook. Goodbye.